مع نهاية القرن التاسع عشر اعتقد العلماء أن الفيزياء قد اكتملت، فقد أسهمت الديناميكا الحرارية في انطلاق الثورة الصناعية، وكان فاراداي قد اكتشف كيفية توليد الكهرباء. علاوة على ذلك، أدى توحيد الكهرباء والمغناطيسية الذي قدمه جيمس ماكسويل إلى اكتشاف الطبيعة الكهرومغناطيسية للضوء. وانطلاقا من هذه الاكتشافات العظيمة، بدأ الفيزيائيون باستخدامها في معالجة المواضيع المحيرة في الفيزياء. إحدى هذه المواضيع كان يتعلق بشرح كيفية إصدار الأجسام الساخنة للضوء، وما هي علاقة شدة أو سطوع الإشعاع المنبعث مع الطول الموجي. لكن عندما تم استخدام نظرية ماكسويل مع قوانين الديناميكا الحرارية لاشتقاق العلاقة التي تربط بين شدة الإشعاع والطول الموجي، أدت النتائج إلى كارثة تعرف باسم كارثة الأشعة فوق البنفسجية. اعتبر هذا فشلا كبيرا للفيزياء، إلى أن تقدم ماكس بلانك بمفهوم ثوري لحل هذه المعضلة. وكان هذا الحل الذي قدمه بلانك هو حجر الأساس لعلم جديد، وهو ميكانيكا الكم، لتصبح الفيزياء بعد تفسير إشعاع الجسم الأسود ليست كما كانت قبله. ولكن قبل أن نوضح كيف فكر بلانك وتوصل إلى التفسير الصحيح، سوف نقدم في هذا الفيديو شرحا مفصلا لأصل المشكلة التي حيرت العلماء لسنوات. إذن هيا بنا نعود بالزمن إلى أواخر القرن التاسع عشر، ونبدأ رحلتنا في اكتشاف المزيد من أسرار إشعاع الجسم الأسود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في تصور حلقات تبسيط مفاهيم الفيزياء على قناتكم، قناة الفيزياء التعليمية. يمكن البناء عليها، وخصوصا الطلبة سواء في المرحلة المدرسية أو الجامعية، لأنها تقدم الركيزة الجوهرية لفهم الفيزياء، والتي كثيرا ما تقفز عنها الكتب والشروحات التي تهتم أكثر في مهارات المعالجة الرياضية وحل المسائل، في حين أن الفهم العميق للأفكار الفيزيائية يجعل الاشتقاق وحل المسائل أكثر متعة. وبالتأكيد إن كان هنالك أي ملاحظات أتمنى سماعها منكم في صندوق التعليقات، فهي لها الأثر الكبير لتطوير هذه الحلقات. وضحنا في الحلقة السابقة من خلال التجارب العملية منحنى توزيع كثافة الطاقة الطيفية. ومعنى كثافة الطاقة الطيفية هو الطاقة المنبعثة من الجسم الساخن لكل وحدة زمن ولكل وحدة مساحة بالنسبة للطول الموجي. هذه الجملة تختصر بالمصطلح كثافة الطاقة الطيفية، حيث تبين القياسات العملية أن كثافة الطاقة تكون منخفضة جدا عند الأطوال الموجية الكبيرة، وتزداد تدريجيا مع نقصان الطول الموجي حتى تصل إلى حدها الأقصى، ثم تعود مرة أخرى إلى الصفر مع استمرار التناقص في الطول الموجي. يسمى هذا النوع من المنحنيات التي يكون محورها السيني يمثل الطول الموجي، ويمثل محورها الصادي كثافة طاقة الإشعاع، بالمنحنى الطيفي، وهو له أهمية كبيرة في علم التحليل الطيفي، إذ إنه يعطي قيم لتوزيع كثافة الطاقة على الأطوال الموجية للضوء المنبعث من الجسم. وهذا الطيف ما هو إلا بصمة الذرات والجزيئات التي أصدرت هذا الطيف. وكمثال بسيط لتوضيح أهمية التحليل الطيفي، هو عند تصنيع مصباح إنارة مثلا، فأنت تريد أن يكون إشعاعه في المنطقة المرئية، لأن أي طيف ينبعث من المصباح عند أطوال موجية غير مرئية لن يكون لها دور في الإنارة، بل بالعكس سيكون لها ضرر على الإنسان، وخصوصا إذا كان ينبعث من المصباح ضوء في منطقة الأشعة فوق البنفسجية، وأيضا إذا كان جزء من الضوء ينبعث في منطقة الأشعة تحت الحمراء، فيصدر منها الكثير من الحرارة، وهذا إهدار للطاقة. وفي الشكل مقارنة بين كثافة الطاقة المنبعثة من مصباحين، أحدهما له طيف مركز في منطقة الطيف المرئي وهذا جيد، وآخر معظم طيفه في منطقة الأشعة تحت الحمراء وهذا غير جيد. إذن التحليل الطيفي للضوء يزودنا بمعلومات غاية في الأهمية، وهنالك الكثير من التطبيقات في مجال الصناعة والطب والتحليل الكيميائي والبيولوجي، كما أن علم الفلك وعلم الفيزياء الذرية والجزيئية يعتمدان على علم التحليل الطيفي. أن منحنيات التحليل الطيفي لإشعاع الجسم الأسود هي قياسات استندت على تجارب أجراها العلماء على مدار عقود من الزمن، وقد استنتج العلماء منها قوانين هامة مثل قانون ستيفن بولتزمان وقانون إزاحة واين، وقد وضحنا أهميتهما في الحلقة السابقة. إلا أن العلماء أرادوا معرفة المزيد، أرادوا معرفة لماذا يبدو المنحنى بهذه الطريقة، لماذا كلما قصر الطول الموجي زادت الطاقة لتصل إلى ذروتها، ثم تنخفض الطاقة مجددا عند الأطوال الموجية القصيرة. لماذا هذا الشكل بالتحديد؟ أو لماذا هذا التوزيع الغير متساوي للطاقة على الأطوال الموجية؟
ماذا يحدث داخل الجسم الأسود ليعطي هذا التوزيع المميز حتى مع تغير درجات الحرارة؟ وللإجابة على هذه التساؤلات حاول العلماء معرفة الدالة الرياضية أو المعادلة الرياضية لتوزيع كثافة الطاقة الطيفية واستنتاجها باستخدام قوانين الفيزياء المتاحة، وهذا ما فعله كل من العالمين رالي وجينز، فقد حولوا انتباههم إلى الدراسة النظرية للإشعاع المتكون داخل مكعب معدني، لأنه هو المصدر الأساسي للإشعاع المنبعث من فتحة الصندوق، والتي قلنا عنها إن هذه الفتحة هي الجسم الأسود المثالي. إذن ما يحدث داخل تجويف المكعب هو موضوع مهم لفهم وتفسير منحنى إشعاع الجسم الأسود. وبما أن رالي وجينز أرادوا دراسة خصائص إشعاع الجسم الأسود، وعليه اتبع رالي وجينز استراتيجية محكمة مكونة من 3 مراحل للوصول إلى المعادلة التي تربط بين كثافة الإشعاع والطول الموجي، والتي نلخصها في الخطوات التالية: استخدام النظرية الكهرومغناطيسية لماكسويل لدراسة طبيعة الإشعاع داخل تجويف المكعب المعدني، ثم استخدام النظرية الإحصائية لإحصاء عدد الحالات المسؤولة على الإشعاع كدالة في الطول الموجي، واستخدام نظرية التوزيع المتساوي للطاقة لحساب متوسط الطاقة لكل حالة. وبالتالي يمكن الحصول على معادلة كثافة الطاقة الكلية عند أي طول موجي من خلال ضرب عدد الحالات في متوسط الطاقة لكل حالة. وهذه الاستراتيجية هي التي من الممكن أن يتبعها أي عالم للوصول إلى المطلوب. لنبدأ من النظرية الكهرومغناطيسية، والتي سوف توضح لنا لماذا ينبعث إشعاع من داخل المكعب المعدني، وهذا الإشعاع أطلقنا عليه اسم الإشعاع الحراري، وهو في الحقيقة إشعاع كهرومغناطيسي. عندما تقوم بتسخين الصندوق المعدني فإن جدرانه الداخلية المكونة من ذرات وجزيئات تحتوي على إلكترونات وجسيمات مشحونة، وستتأثر بالحرارة المحتبسة داخل هذا الصندوق من خلال الاهتزاز والتذبذب الذي يؤدي إلى إصدار أمواج كهرومغناطيسية تتشكل داخل الصندوق. إذن تعمل الإلكترونات والجسيمات المشحونة كمذبذبات صغيرة تنتج موجات كهرومغناطيسية. والسؤال الآن: ماذا يحدث عندما تسافر هذه الموجات الكهرومغناطيسية داخل الصندوق؟ صحيح، كما توقعتم تماما، سوف تصطدم بالجدار وتنعكس عنه، وهنا تتكون موجة تعرف بالموجة الموقوفة بين الجدارين المتقابلين، تماما مثل الموجة الموقوفة المتشكلة في أوتار آلة موسيقية. ويكون لهذه الأمواج الموقوفة أنماط تذبذبية تحكمها العلاقة التي تنص على أن المسافة بين الجدارين تساوي عدد صحيح من أنصاف الأطوال الموجية. وكما نلاحظ من الشكل، النمط الاهتزازي الأول، وأيضا النمط الاهتزازي الثاني والثالث، وكلما زاد النمط الاهتزازي قلت طول موجته وزاد ترددها، حسب العلاقة العكسية بين الطول الموجي والتردد، والمتمثلة في أن الطول الموجي يساوي سرعة الموجة مقسومة على ترددها. وفي الواقع يتكون داخل الصندوق الكثير من الأنماط الاهتزازية الموقوفة التي تغطي جميع الأطوال الموجية أو جميع الترددات. هذا علاوة على أن هذه الأمواج تتكون في الأبعاد الثلاثة للصندوق وليس في بعد واحد مثل ما يحدث في وتر الآلات الموسيقية. وعليه نتوقع أن يخرج من فتحة الصندوق المعدني والتي تمثل الجسم الأسود إشعاعا يحتوي على جميع الأطوال الموجية للضوء، من طيف الأشعة تحت الحمراء وحتى الأشعة فوق البنفسجية. وهذا يفسر لنا أول نتيجة، وهي أن طيف الإشعاع الحراري والذي هو طيف إشعاع الجسم الأسود يحتوي على طيف متصل يتكون من جميع الأطوال الموجية وعند أي درجة حرارة. السؤال الآن: كيف نحسب مقدار الطاقة التي يحصل عليها كل نمط اهتزازي أو كل موجة موقوفة تشكلت داخل الصندوق؟ وهنا يأتي دور نظرية التوزيع المتساوي للطاقة، والتي تعرف بالإنجليزية Equipartition Theorem، وهي نظرية طورها العالم الاسكتلندي جون وارستون في العام 1845، وتنص نظرية التوزيع المتساوي للطاقة على أن الجزيئات في حالة الاتزان الحراري يكون لها نفس متوسط الطاقة المرتبطة بكل درجة من درجات الحرية لحركتها. وطور كل من بولتزمان وماكسويل هذه النظرية في العام 1876. وللعلم ماكسويل له إبداعات في الديناميكا الحرارية أيضا، ربما نأتي لذكرها في حلقة خاصة. وما يهمنا هنا
أن كل من بولتزمان وماكسويل قاما بحساب هذه الطاقة المتوسطة لكل درجة من درجات الحرية لتساوي نص كي في تي، حيث كي هي ثابت بولتزمان وتي هي درجة الحرارة المطلقة. إذا الطاقة المتوسطة لكل درجة حرية تتناسب طرديا مع درجة الحرارة المطلقة للنظام. لقد كان هذا اكتشافا مذهلا لأنه وضح لنا معنى درجة الحرارة، وأصبحنا نعلم أن درجة الحرارة ما هي إلا مقياس مباشر للطاقة الحركية المتوسطة لهذه الجزيئات. ويشكل ثابت بولتزمان الرابط الأساسي بين الطاقة ودرجة الحرارة. والآن ما المقصود بدرجات الحرية التي وردت في نظرية التوزيع المتساوي للطاقة؟ تخيل معي نظام مكون من صندوق مليء بجزيئات الهواء وعددها هائل جدا، ولهذه الجزيئات حرية الحركة في 3 اتجاهات مستقلة على محور X وعلى محور Y وعلى محور Z. بعض الجزيئات ستتحرك بسرعة والبعض الآخر ببطء، وبعضها سيحتوي على طاقة أكثر في الاتجاه الأفقي وأخرى ستحمل طاقة أكثر في الاتجاه العمودي. ولكن نظرا لعدم وجود تفضيل لأي محور، فإن الطاقة يجب أن توزع بالتساوي بين الاتجاهات الثلاث، وهذا ما تقوله نظرية التوزيع المتساوي للطاقة، والتي تنص مرة أخرى على أنه في المتوسط يتم توزيع الطاقة بالتساوي بين درجات الحرية المختلفة. وتمثل درجة الحرية الطرق المختلفة لتخزين الطاقة. لذلك بالنسبة لجزيئات الهواء يمكن تخزين الطاقة الحركية في هذه المحاور الثلاثة المختلفة، وبذلك يكون هنالك 3 درجات حرية. ووفقا لنظرية التوزيع المتساوي، إذا كانت الطاقة المتوسطة لكل درجة حرية هي نص كي تي، فيجب أن تكون الطاقة الكلية 3/2 كي تي. ولمن يرغب في التعمق في الاشتقاق الرياضي، سأترك رابط محاضرة لي بعنوان النظرية الحركية للغازات، وقد سجلتها من 8 سنوات، ولهذا قد تجد بعض التشويش في الصوت. وعليه نقول إذا كانت نظرية التوزيع المتساوي تعمل على الجزيئات في الهواء، فيجب أن تعمل أيضا على الأمواج الكهرومغناطيسية الموقوفة داخل الصندوق المعدني، لأنه في نهاية المطاف هي نظرية إحصائية وتطبق على كل الأنظمة الإحصائية في حالة الاتزان الحراري. كل موجة موقوفة هي طريقة مستقلة لتخزين الطاقة الحرارية، وبالتالي يمثل كل طول موجي درجة من درجات الحرية. وبالتالي وفقا لنظرية التوزيع المتساوي يجب أن تحصل كل من هذه الأطوال الموجية على نفس كمية الطاقة. تذكر أن لدينا في الصندوق المعدني عند أي درجة حرارة عدد هائل من الأنماط الاهتزازية، وكل نمط اهتزازي يمثل درجة من درجات الحرية، أي أن لدينا عدد لا نهائي من درجات الحرية. وإذا كان نصيب كل درجة حرية مقدار من الطاقة يساوي نص كي تي، فإن الطاقة الكلية للإشعاع ستكون لا نهائية. ليس هذا فقط، بل أنه لو تعمقنا أكثر في الموضوع وأخذنا في الاعتبار أن الأمواج الكهرومغناطيسية داخل التجويف لها طبيعة ثلاثية الأبعاد وليست في بعد واحد مثل أمواج وتر الآلة الموسيقية، فإن هذا الانتشار ثلاثي الأبعاد سوف يوفر للأنماط الاهتزازية ذات الرتب العالية درجات حرية أعلى من الرتب الأدنى، بمعنى أن نصيب الأطوال الموجية القصيرة، أو يمكن أن نستخدم التردد، فنقول أن نصيب الترددات الأعلى من الطاقة سيكون أعلى، لأنه مع زيادة التردد يكون عدد الحالات المتاحة أو درجات الحرية للأمواج الموقوفة في الأبعاد الثلاثة أكثر. ولتوضيح الأمر، فلو افترضنا مثلا الأمواج تحت الحمراء ذات الأطوال الموجية الطويلة والتردد المنخفض يكون لديها درجات حرية يساوي 10 مثلا، أما الضوء المرئي بطول موجي أقل أو تردد أعلى يكون لديه مزيد من درجات الحرية ولنقل 100. وعند الطول الموجي للأشعة فوق البنفسجية تكون درجات الحرية 1000 مثلا. ووفقا لنظرية التوزيع المتساوي للطاقة يجب أن تحصل كل درجة من درجات الحرية على نفس كمية الطاقة، وبهذا يكون نصيب الأشعة فوق البنفسجية الأكثر، لأننا سنقوم ضرب متوسط الطاقة نص كي تي في عدد درجات الحرية. تترجم كل هذه الأفكار في المعادلة التي توصل إليها رالي وجينز معتمدين على الاستراتيجية ذات الثلاثة مراحل التي ذكرتها في البداية. ودون الخوض في تفاصيل الاشتقاق الرياضي، إن هذه المعادلة
تحسب مقدار كثافة الطاقة لكل طول موجي، حيث يمثل الطرف الأيسر من المعادلة كثافة الإشعاع كدالة في الطول الموجي، وهي التي تحدد لنا قيمة الإشعاع عند طول موجي محدد. أما الطرف الأيمن من المعادلة فهو مكون من جزئين: الأول يمثل عدد الحالات المختلفة للأنماط التذبذبية الموقوفة، والجزء الثاني هو متوسط طاقة كل حالة. وتوضح معادلة رالي وجينز أن كثافة الطاقة الإشعاعية تتناسب عكسيا مع الطول الموجي مرفوعة للقوة الرابعة، وهذا يعني أنه مع نقصان الطول الموجي، أي في اتجاه الأشعة فوق البنفسجية، تزداد الشدة. وحيث أن الإشعاع يغطي كل الأطوال الموجية، فإن معادلة رالي وجينز تتوقع كثافة طاقة هائلة تصدر من الأجسام عند أي درجة حرارة، وأن هذه الكثافة الهائلة تتمركز في منطقة الطول الموجي القصير، أي عند الأشعة فوق البنفسجية وحتى عند أشعة إكس. بمعنى أنه إذا قمت بإشعال الفرن لطهي الطعام مثلا، يصدر عن الطعام إشعاع حراري مجمله في منطقة الأشعة فوق البنفسجية، وهذا لا يحدث. وإذا ما قمنا برسم المعادلة لمقارنتها مع النتائج العملية، سوف نجد أن المعادلة تتوافق إلى حد ما مع الأطوال الموجية الطويلة، ولكن تنحرف بشكل واضح مع نقصان الطول الموجي، ليكون الإشعاع متجها إلى اللانهاية. وبالرغم من صحة الاستراتيجية التي اتبعها رالي وجينز، والتي استندت على أحدث وأقوى النظريات في ذلك الوقت، ووضحت لنا الكثير من المعلومات حول كيف يصدر إشعاع الجسم الأسود، إلا أنها لم تتفق مع النتائج العملية. وهنا يقول العالم فاينمان: لا يهم جمال النظرية ولا مدى ذكاء من وضعها إذا لم تتفق مع النتائج العملية. إن معادلة رالي وجينز أصابت الفيزياء الكلاسيكية بكارثة، واشتهرت هذه المعادلة فيما بعد بكارثة الأشعة فوق البنفسجية. والآن لعلك تدرك سبب هذه التسمية. هل تتفق عزيزي المشاهد مع هذه التسمية، أم تعتقد أن كلمة كارثة كبيرة جدا عليها؟ اكتب لي رأيك في التعليقات. في الحقيقة تجنبت الكثير من المعادلات الرياضية والاشتقاقات التي ستجدها في الكتب ومواقع الإنترنت، ولكن هنا أردت التركيز على الفيزياء أكثر، وستجد الكثير من مقاطع الفيديو التي تعيد اشتقاق معادلة رالي وجينز. وفي الحلقة القادمة سوف نضع أنفسنا مكان ماكس بلانك في محاولة للتغلب على هذه المعضلة، للخروج بمعادلة الرياضية التي تحقق فعليا نتائج طيف إشعاع الجسم الأسود بدقة، ليكتشف العالم فيما بعد أن إشعاع الجسم الأسود كان البداية لفيزياء جديدة، وأن الفيزياء لم تكن قد اكتملت كما اعتقد العالم كلفن. وحتى الحلقة القادمة أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.